إهداء إلى روح صديقي وأستاذي الشاعر الذي رحل عنا الأسبوع الماضي، الأستاذ نايف أبي عبيد. أعيد تقديم قصيدة سبق وغنيتها في حضرته أثناء تكريمه من قبل رابطة الكتاب الأردنيين الرئيسية في عمان، وذلك قبل 4 أعوام من تاريخه، وهنا أعيد استذكارها تحية لروحه الطيبة، فألف رحمة ونور عليه. حديث أطحوانة لإربد وتنيا. Thank you.
مشاعري في كل نادي، هنا فوق تلك يوم تناري، وغنيت شعري في كل نادي، ورحت أرتل شعري العراري. يا أردنيات إن أوديت مغتربا فانسجنها بأبي أنتن أكفاني، وقلنا للصحب واروا بعض أعظمه في تل إربد أو في سفح شيحاني، في تل إربد أو في سفح شيحاني، لزينة أهلي بنزف فؤادي، ورحت أرتل شعري العراري، لزينة أهلي بنزف فؤادي، هنا فوق تلك يوقة ناري، وغنيت شعري في كل نادي، ورحت أرتل شعري العراري، لزينة أهلي بنزف فؤادي. عروس المدائن عشرون ولت، عروس المدائن سبعون ولت، وخمس وراها كقبض الرمادي، ولا زال قلبي ذا ما تراءى بهاؤك يا فول ذاك الوداد، ولا زال قلبي إذا ما تراءى بهاؤك.